مضيف الما يحي الضيف، ما ظن حال طلابه. مضيف الما يحيي الضيف، ما ظن حال طلابه، ولا ظن ينتخب اللي. اليوم الشاعر هو الشاعر، خو ما يريد بس شاعر ويقعد يقابل مرته. لا، انسان. الشعر اللي يحكيه لازم هو يكون يطبقه. فاذا كل شيء قديم حلو هو ثابت واصيل. نعم. والجديد الجديد يعني هو جديد، يعني سوقه ضئيل، مو ذاك السوق اللي جابوا لنا مفطح. انا سولفت همكم محفل. نعم. جابوا لنا مفطح، انا احب المفطح. نعم. اي احب المفطح، بس القاعدين يميل ما عنده 4 بنزيخانات 5. نعم. وين ابو علبة؟ ايه شيله ما تطلع منه. مديت ايدي علي، انا قمت اكرف بيها هيك ورتب بيهم ويخاسرون بي، عرفتهم يقصدوني. خوش. قلت لهم هاي اللي اكو دكتور امريكي قال هاي تفتح الاورده مال القلب، وهذا العصعص مالها من تتشلب وياه، هذا اللي لازم اللي من تمصه، وهاي انتم ذولا السكر وهذا هذا بي شوية فيتامين، يعني في مثل ما تقول. هي المشكلة احنا انت ردت بطل مال ماي فارغ على مود تلوحه، فهو محروق قلبه. احنا تونا عابرين الشط، احنا ترى بذاك الصوت. وين قال لي شاشيني قال لي شاشيني.